ليلة راس عام. هاي. سوسة. سوسة الأمن والأمان موجود، الأمن لاباس علينا، لا عنا حتى شيء يخوف، العباد الكل تحوس. هاي توا قرابات 4 متاع الصباح، علينا امان الله، جونا باهي، العباد الكل فرحانين، لا عنا لا مشاكل لا شيء. هذيك سوسة وهذيك الساحل جملة، الناس كلنا عايشين لاباس بصوت ربي، الحمد لله يا رب. Bonne année، bonne année ولا تحب انت عامك مبروك. توانسة كي باش يراو شو يشوف فانا عام، انت فانا عام في العام اللي فيه انت. محمد شيخ، محمد نتفرج. من 2019 عملت؟ 2019 صار يضرب البالة، يضرب. رضا يا رضا يضرب السكاتة. شعمل شعمل يضرب السكاتة. يضرب السكاتة، خليك من 2019. هي السكاتة؟ السكاتة معناها الماردة. مش الماردة يا ولادي، كنت ندوق. يا رضا يهديك، يهديني. من عام ناول وانت تفدلك للسنة. للسنة باش يهديني ربي اخويا، الله غالب. باش يهديني ربي. ام الاخر صعب شيخ. 5 متاع الصباح، 4 متاع الصباح، وين ماشي؟ وين ماشي؟ وين ماشي يا رضا؟ تو وين ماشي؟ والله باش نمشي نسهر في بلاصة اخرى. صباح تو، صباح صباح صبيح صبيح، ما نعرفش لا صباح لا ليل. يا رحمة كنا نسهروا. ها ايه كنا نسهروا. 2020 بالنسبة لتونس، بالنسبة ليك انت في سوسة، تونس في 2020 شنية في نظرك انت؟ نتفايلوا بالخير، 2020 نتفايلوا بالخير، نتصور كيما هذيك 2020 عندي عليها حاجة باهية. 26 26 26 26 لا شنو 26 26 سنة؟ بلا قناع شنو patron؟ شنو هي 26 26؟ قلت لك اني 20 20 العام شنو ولا قلت لي انت 26 26 شنو؟ قلت لي 20 20 عبارة 26 26. معناها نفس الوقت، معناها 20 20 عبارة كيما 26 26. أنا وين؟ أنا حاليا توا تحكي على وين ولا قلبي وين ولا أنا وين؟ أنت وين؟ أنا توا حاليا في تونس، لأن بلاد الأمن والأمان. أما إن شاء الله يا ربي تهنى البلاد، وإن شاء الله يا ربي نعيشوا يعني بسلام. من ليبيا خليني ندور الساتيليت. نرجع لإيطاليا. قلت لك من ليبيا نرجع لإيطاليا. باهي. أنت نشد، نعرف نشد راهو، غنيت بيا جاي، أعطيني. لا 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 أمريكا. باهي، جاي من إيطاليا congé، وراس خويا بالخدمة بالسيف ما خديت congé. هنا في تونس راهي تونس مزيانة، راهي تونس تحفونة، جاي عملوا congé، بالرغم أعرفكم انتم في الخارج صعيب عليكم باش تجيو congé. أنت منين؟ إيطاليا، إيطاليا، بريشا. بريشا. بلادك وين؟ بريشيا. في تونس. سوسة. في تونس سوسة صاحبي. طبعا هكا من وين نمشي يعني، كان جيت من تونس راني في تونس تو، مادامني في سوسة، مادام ساحلي راني في سوسة، راني في الصالون، هكا تشوف فيه الصالون تو. ايش تحب تعرف انت؟ شنو السؤال؟ خارج تو 5 متاع الصباح وين كنت؟ كنت داخل في الصالون، وين خارج؟ بلا من خارج. وربي فرهد على شوشو. ها شوشو وردانين، شبيش مدخلك في شوشو انت؟ شوشو مدخلني في شوشو ورداني. اي قلت لك ربي فرهد على شوشو. خوك شوشو؟ ولد حومتي. تخافش على روحك؟ ما نخافش على روحي. شبيه شوشو؟ شو عمل؟ سبحان ربي، فعنده حكايات في مخه، فهمتني. شنو هي الحكاية؟ تابعك السيد، تابعك الكل تابعين بعض. السيد تابعك. اسمعني نقول لك موضوع السيد على الاخر، الكل تابعين بعضنا. السيد تابعك. تابعني. اسمعني، ان شاء الله 2020 امور واضحة مريقل، وربي يعينكم. شنو هي القناة هذه هي؟ واحلى وردانين واحلى جمال. يا بابا يا بابا، واحلى الساحل حيط. اي فماش موال، فماش موال. هذه ليلة في امستردام، برا نكملوها في امستردام. نكمل بالله فماش موال، شكون عنده فماش موال. نحن ولاد عمي. مريقل اخويا. نطلعوا لهولندا. ديما احلى ناس عمامو، وربي يخلص وحده. شكون اللي يسع عمامو بالله؟ ولد عمي هذا، ولد عمي. طاح الكوكايين. ال cousin نتاعي هذا، cousin. شبيه باش طايح؟ يا ربي يخلص اهله كوش طايح. عامل برشا خبابل، عامل برشا خبابل. يا رمسي قل. رضا هذا رضا. يا رضا يا رضا يا رضا، راهو صباح. صباح. جبت السوارد رضا والشيخ شيخ هذاك. جبت السوارد. نغطيك بالفلوس انت والكاميرا نتاعك يا صاحبي. تشريني؟ لا لا ما نشريش. هذا القناة يشريك بالفلوس انت والكاميرا نتاعك. لا لا مالك اصلا يا رضا شنو تصور بيه باش تعمل بيه؟ نخدم على روحي. نخدم على روحي. ايش قالك نضرب السكات؟ نخدم على روحي قالك نضرب السكات. قلت لك حكاية شنو هي يا اشرف؟ شنو هي حكاية السكات هذه؟ شنو هي؟ قول له في الحكاية. نخدم بحر، نخدم بحر، نخدم بحر. بعد تالي فهمتني ولا سكرتو الحوت، بعد تالي نطيشوا السخ بالباله. السخ قول له اسمه السكات. ترى يا الله ما نمشي انت شد كاميرا وشد بوق غش معناها مقلوب الباله. حب شيء يحب كان امك هو tout simplement. وفصل. تونس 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 عرش عاد كاكا حب كان امك هو. اليوم ليلة كبيرة، ليلة راس عام. ناس كل ساهرة، سوسة تستقبل. بيه بالنسبة لراس العام هاو قلت لك الناس كل ساهرة، الناس كل عاملة جو، تنجم تمشي تصور في البلايص الكل، راهو لا فما لا مشاكل لا فما حتى قلق، الناس كل عاملة bon كيف، الحاكم يخدم على روحه، الأمن يخدم على روحه، الحمد لله ربي بستر ربي، لا فما مشاكل لا فما حتى قلق، الحمد لله يا ربي، الناس كل فيها مرواحة، تعرف وقتاش تكمل وقتاش تروح، ولاباس صح سطا. شيخ انت؟ اني شيخ اكثر من شيخ بشوي، اما مازلت واقف على ساقي، ترجع لي بعد ساعتين ما تلقانيش واقف على ساقي. كل عام وانتم حيين بخير. عايش خويا، كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله تونس لاباس والناس الكل لاباس عليها وعام سعيد الناس الكل. فرهدت الليلة؟ جوي باهي. 4 متاع الصباح. كاو خويا كمل تو السهرية. بردت قلبك؟ بردت قلبي. نحينا الروتين، بدلنا الروتين وبدلنا الروتين وبدلنا الجو وكاو. نرجع نقراو تو، نرجعوا اللي يخدم يخدم واللي يقرا يقرا وكاو. كلامك اللي تحكي فيه كل غلط. علاش؟ فاش تصوروا انتم فين قناة؟ احنا ام تونيزيا بلا قناع اخويا، قاعدين نصور صحة وفرحة. باهي خويا تزيد في البلاد. كيفاش؟ تو في البوطة لداخل. في البوطة يا مالي تو نذبحك، يذبحني في بلادي معلم. توازن انا. بالكش باش يذبحك بالشيخ. لا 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 هو صحاب ولا ورسمي انت كيما نحكي لك. واش اللي صاير؟ صاحباته الزوز توانسة. واش اللي صاير؟ ولا تونسي ورسمي. ميكرو هذا تبعني انا. شيء يا اخوه سوا ما بين تونس والجزائر، اخوه سوا. تو هما 3 نتاع الصباح، ان شاء الله تزهنا في وجوهنا. ان شاء الله. وين كنت انت؟ والله كنت نصرف مع الاولاد. شو عملت؟ ما عندي ما عملت. ما 3 متاع الصباح ما عندك ما عملت؟ ما عندي ما عملت، ما 3 متاع الصباح. هو عام 2020 مقين علي. ما شربتش؟ ما شربتش. كنت ساهر؟ كنت ساهر مع الاولاد زيري اصحابي. متعرف عليهم على الفيسبوك. خلصوا عليك؟ ما قلت لك ما شربتش. حتى على الفيسبوك هارب للجزائر؟ مش هارب للجزائر. مش تهرب؟ مش هارب للجزائر. علاش؟ ما لقيتش روحي لهني. مش نلاقي روحي. انا نمشي للجزائر غادي خير لهني مش نلاقي روحي لا في تونس، اصلي قروي من قرويا وما لقيتش روحي. ان شاء الله 2020 مبروك على التوانسة الكل، وذيك شيختي الرسمية، وتبدا الامن والامان في تونس وفي ليبيا ان شاء الله، فهمتني؟ وذاك هي شيختي الرسمية. صبيح توا اما زال صبيح. شحال راه الساعة دركا؟ 3 متاع الصباح. 3 تاع الصباح، دركا راه عاد الصباح. نعم voilà. وين كنت؟ كنا ندورو لهنا برك. تاع الجزائر؟ ها؟ وين كنت؟ شنو؟ انت وين كنت؟ انا وين كنت؟ انا كنت طالع ندور لهنا، انا جاي نتفسح باه نعقب الريفيول هنا في الواد. في الواد؟ ايه في تونس، سوسة. من واد سوف خويا. ايه من واد سوف، ايه والله. واد سوف؟ ايه 39. وين كنتوا؟ كنا نتنزهوا اخويا، كنا نحوسوا وقت تعرف منا vacances تاع 2 jours ولا 3 jours ونروحوا. باهي. خوك التونسي قال راهو كانوا معايا اصحابي. خويا تونسي خويا وذراعي ومنا، mais الحاكم تاعهم ضربني. الله غالب. Bonne année في تونس. Bonne année. مرحبا بك، جيت تسهر اليوم في سوسة، من الجزائر انت؟ الجزائري يوم الف نجيبوا لسوسه، وهذه اول مرة نحضروا ال réveillon. اول مرة؟ اول مرة، بصح نجيو في ساير الايامات، بصح اليوم جينا تسمى راس العام. اي اخويا لقينا دعوه ما كان والو. الدنيا كلش قافل. وين في الجزائر انت؟ انا في الجزائر في ام البواقي، عين مليله. اي انا من عين مليله شاويه. على كل حال تونس هي بلادنا الثاني اللي نصالاجيو فيها، وتونس يعني ما شاء الله، يعني تسمى كي نجيو لهنا شغل رانا اللي في الجزائر. هاي وحنا مع تونس وهذاك ما عندناش problème خلاص، تسمى شغل حدود برك داروها، normalement ينحيوها الحدود خلاص. ايه خاطر ما دم فريد كلش، عقلية فريدة كلش، فهمت؟ هاي خاوه. هاي وتونس حنايا لينا حنايا تسمى كي شغل شي واحد هكا بلادو الثانية. خاوتي توانسة، انا جزائري mais توانسة خاوتي توانسة هذه هي. Réveillon لهنا باهي برشا وتوانسه خاوتنا بعد، كي الجزائريين كي توانسة احنا خاوه. هذه هي، ما كان حد شي. نبغوا توانسة بزاف. نحنا ندوروا نحوسوا ونتفسحوا، كاين كلش في تونس. ايه في تونس، ايه والله. نحنا جزائرية وانتم توانسة. نبغوا سوسة. 2020 تونس والجزائر كيفاش؟ 2020 تونس والجزائر لا باس، مليحة لا باس. العام الجديد ربي يوفر لنا ويريق لنا ويريق لنا كلش ان شاء الله يا رب. شو عملت اليوم؟ شو عملت؟ والو لا الخير ان شاء الله. انا جاي سياحي لهنا لتونس، انا نبغي نتفسح ونبغي نعشق تونس. انا اول مرة ندخل تونس. راك طاير terrain، اول مرة تدخل تونس؟ ايه اول مرة ندخل تونس انا. راك طاير؟ اول مرة راح نشوف تونس. ولا كنت عجبتني انا تونس. ان شاء الله هذم الرياس اللي جاو هذم يعدلوا البلاد. Les deux présidents ان شاء الله يعدلوا البلاد، فهمت؟ تاعنا الرئيس تاعنا والرئيس تاع هذاك، وانتخبوا بيناتهم مش بزاف، تسمى بربي ان شاء الله راح نروحوا للخير بربي. هذا مكان هذه. وش كش ما علاه ما سافرتش لبرا جيت لتونس علاش؟ ها وش ندير برا انا؟ هنا لهنا تسمى l'extension تاع الجزائر هي تونس، فهمت؟ من بكري هنا نجيو لتونس، sommes des fidèles، نجيو لهنا تسمى خاوتنا نخدموا معاهم، فهمت؟ نخدموا معاهم، يجيهم كافر من هي نجيو حنايا خير، فهمت؟ يجي كافر من هي ما كانش منها، يجي نجيو حنايا خاوه مع بعضنا، نعقبوا الحلو والمر مع بعضنا، فهمت؟ هكا من عند ربي، من اللي خلقت الجزائر وتونس روح فريدة، وماتوا الشهداء مع بعضهم في ساقيه سيدي يوسف، فهمت؟ تسمى حنايا روح فريدة، التونسي والجزائري روح فريدة، عقل فريد، كلش فريد، فهمت؟ هذا ما كان، ونتمناو الخير ان شاء الله لبلادنا في زوز، هي بلادنا هذه لهنا والجزائر بلادنا.